تصميم النهاردة بسيط جدا وسهل، بس الشنطة فعلا شيك قوي. هنشوف ازاي الجنب ده هيدي الشنطة شكلها المميز. هشتغل بخيط مكرمية مصري، وممكن نستخدم أي خيط متاح. الخيط ده سمكه 4 ملي، بس هشتغل بإبرة 5 ملي عشان الشغل يكون متماسك. هعمل عقدة بداية و9 سلسلة. في السلسلة التانية هعمل 2 حشو، يعني هنبدأ السطر الأول بتزايد. وبعد كده غرزة حشو في كل سلسلة. وفي آخر سلسلة 2 حشو. يعني اشتغلت 10 غرز على 8 سلاسل. السطر التاني ثبات، يعني 10 غرز حشو. السطر التالت يبدأ وينتهي بتزايد، يعني هيكون من 12 غرزة. السطر الرابع ثبات من 12 غرزة. السطر الخامس هنعمل فيه تزايد، فهيكون من 14 غرزة. والسطر السادس ثبات. لو عايزين نكبر حجم الشنطة نكمل بنفس طريقة التزايد لغاية ما نوصل لعرض الجنب المناسب. بنشتغل كمان سطرين بعرض 14 غرزة. وفي السطر التاسع نعمل تناقص في بداية ونهاية السطر. يعني فوق أول غرزتين نشتغل غرزة واحدة. وفوق آخر غرزتين نعمل غرزة واحدة.
دلوقتي هنشتغل سطرين ثبات، عشان كده بعلم السطر اللي عملت فيه تناقص. نشتغل سطرين بعرض 12 غرزة. بعدهم بعمل تناقص، فبيكون السطر ال12 من 10 غرز بس. وبعلمه عشان اشتغل فوقه سطرين ثبات. السطر ال15 اعمل فيه تناقص. واشتغل بعده سطرين ثبات، فبتكون القطعة من 17 سطر، بدأت ب8 سلاسل وانتهت ب8 غرز. عشان احسب عدد السطور اللي المفروض اشتغلها في جسم الشنطة، هنجمع عدد السطور زائد عدد سلاسل البداية زائد عدد السطور تاني زائد 4، ونضرب المجموع في 1.5، يعني هنعمل قطعة من 69 سطر. وهنبدأها بالعرض اللي عايزينه. أنا بدأت ب27 غرزة اللي ادوني عرض 22 سنتي، وارتفعت بغرزة حشو 69 سطر. للبطانة اخترت البوري المبطن بالقماش، هتلاقوا في صندوق الوصف رابط الجروب اللي اشتريته منه. نستخدم أي نوع لزق يكون قوي، ونفرده على القطعة بالكامل.
وهسيبها تحت تقل لمدة ما تقلش عن 6 ساعات. قبل ما أبدأ في خياطة الجنب مهم إني أستخدم الدبابيس عشان أحدد الأركان بالعدد. بعد 17 سطر أشبك الركن الأول. وفاكرين لما زودنا على العدد 4 عشان نفوت في الخياطة سطرين عند كل ركن، ده هيخلي الشنطة مظبوطة ومش مشدودة. طرف الخيط ده هتخلص منه بسهولة تحت الغرز. بخيط في اتجاه واحد سطر مع سطر.
قبل ما اخيط الجنب التاني لازم اثبته بالدبابيس دي بحيث كل ركن يكون على نفس السطر مع اركان الجنب الاول. وده بيكون شكلها. الشنطة على بساطتها لكن جميلة جدا ومميزة. أتمنى تكون عجبتكم وتنفذوها، وما تنسوش تكتبولي رأيكم.